هلا. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وعلى خير. وصلنا 200 abonnés ما شاء الله خاوتي. معنا داخلين 400 K، سمحونا نوصلوا 100 K. خاوتي شفتوا حاجة اللي تبدلت، شريت PC خاوتي، شريت PC gamer. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. وخاوتي في زوج ديروا abonner تيش ونبداو. Bon ما تنساش دير abonner معاك، انا داخلين 300 abonnés. Bye. راني نحيت نواضر باش تعرفوني. ها bon خاوتي نشوف واحد الكارثة الصح، جماعة التيك توك هادو هنيو رواحكم، شي اللايفات هادو خاوتي، الاس هادو كلشي وبعدو. والله خاوتي حتى تخفوني والله، ما تديش ولا كيف ما فهمتش انا. تدي ورده $1، انا راح نحرق خير. دايرين جولة وواحد يدير الاومو واحد يزيد واحد. خليونا من ال live. كارثة الصحة خوتي لي هادي la classe عيشتنا كي دايرة قاعدة سنا نخرج همسنا يا دايرة. تجي تفهم بلي هذا راجل ولا طفله ولا طفله ولا راجل ما لا بالش. شو هذا؟ ها عالسلامة جيتي ليلة العروسة، عالسلامة جيتي ليلة العروسة، عالسلامة. Bon هذا حبيبنا ولا مرا وتزوج، تسمى حنا كيفاه؟ What the fuck يا وانا اللي كنت نشري في التليفون وصل لي تيك توك والانستغرام. يا ربي على واش درت في حياتي حتى يخرجوا لي فيديوهات كيما هادو. انا نروح وين نروح؟ ايه وهذا تاني. كنت مسميك الحوتان لابس لي بو يدور به normal كلب. بدنا نحرر القدس، بدنا نحرر القدس. هذا يحرر فلسطين الله يبارك ما شاء الله، حررها normal. حرر روحك ومن بعد حررها. كارثة كان ربي وستر، كارثة كحلة وقسما بالله كارثة كحلة. واش الثاني؟ قلت لكم واش الثاني، واش الثاني، واش الثانية. بصح نرمي روحي برك كي شفتكم نتوما خدتوني باش نرتاح شوية من الصباح. قلت خليني نفتح تيك توك ونتفرج شوية في شي كاين، ومن بعد خرج لي اول فيديو اقسم بالله خرج لي هذا. يهضروا في اللي محاحرهم يجبدوا كاع الدوسيات، رديتونا رجاله وليات. Bon لو كان يشوف روحو في المراية يحسب روحو راجل، بصح لو كان يشوف روحو في التليفون يحسب روحو طفله. اللي هذيك هي. يا ربي يا ربي يا ربي. بطفت. سنعود بعد قليل. اركبها اركب. كيفاش تدوي هذا؟ يا خوتي يا خواتاتي عندكم الزين عندكم يا اصبر اصبر شوف دقيقة اصبر. ثاني رجاله ولاو نساء، ونساء ولاو رجاله. ثاني مكلبه imagine تعدي على واحد تقول مداير ماكياج وحالته حاله وقاتل روحو، كيفاش دير له؟ قول لنا في التعليقات واش يدير له. زيد رتاح. باش نساوم كيفاش باش نشري، جلست عند واحد قلت له خويا شحال لك باش، قال لي 8 وطلع. خزرت هكا قلت له والله غير حسيت روحي دخلت الحانوت تاع ايفون. ارواح ارواح دقدقني في الماء. بالك فين نديرو انا؟ كلو الخابط. الصبر الصبر. وكاينين هادوك اللي مازالو يشطحوا في التيك توك، قتلوا رواحيهم يا ربي. المرايل هادوك اللي يشطحوا في التيك توك، normalement نتوما تروحوا مع تاع BTS وتشطحوا معاهم. ربي البلاد هادي زيد رتاح. Bon خاوتي عندي واحد السؤال لازم نهضرو. كي نكون انا نمشي موراه علاه هو يتوسوس، علاه هو حندير لك واه والله نوصل روحي نحرك. انا في 2024 ومازالوا يديروا هكا، علاه علاه. 2019 كي شفناهم يديروا هكا معليش، تاني في 2020 2021 2022 بدات الكارثة. 2023 رانا فيها، رانا داخلين 2024. احشموا شويه، اقسم بالله صح كرهت. ال PC هذا راني شاريه 30 مليون. علاه تكذب؟ علاه سرقوا من السوق؟ علاه راني ندير في الفيديو. واخوتي، وصلنا لنهاية الفيديو. كي نوصلوا 300 abonnés نزيد ندير لكم فيديو، 400 abonnés ثاني ندير لكم فيديو، 500 abonnés ندير لكم فيديو، والمزيد من الفيديوهات والابونيات وكل شيء. وبعد متنساوش خاوتي دعمونا برك في الانستغرام والتيك توك و peace. كيفاه peace هادي يعني peace.